انزل زيف اقول لك تجر مخي يا رجال قسم شوف انا اركز مع رجال بلاك كبرك بعطيك قصيده اول بعطيك قصه لكن فن التغرود فن قديم زين سولف زين في واحد رياض اي الفن العماني معلش والله ما اسمع اقلد بس خذ راحتك المهم في واحد متسلف لابوه متسلف لابوه وعاتبوه فهمت اسلم ابو عبيد مساعدنا في شيء او انه جابرنا ابوه شيء المهم انه بعد خالد اقول حاجه والله ما ادري ايش تقول بس مستمتع خلاص في حد فاهم في حد فاهم نبرة الصوت والكلمات والله يرجع عربي شوف انا يرجع عربي انا اقول لك كلمات حلوه ما اقدر اغير لهجتي اتكلم لهجتي احسن لهجه والله انها مفهومه صح هو شوف ممكن عشان لا معلمك عشان العقال مطقع راسه يلا يلا انا مستمتع المهم انا مستمتع سهله يعني في رجل متسلف انا اقول مستمتع بكلامك هذول دلوخ ما يفهمون انا اقول بس اي اي فقرتنا همناها ايش تم فقرتنا مشي مشي كوك يلا نجلها بعدين ايش فقرتنا اتوقع فقرتنا ما ادري لا لا قاعد يقول عشاء يا رجال سمع له عشاء زين اقول لك اسلم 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 شوف قصه هذا الريال انه متسلف و لابوه انه يبي يسوي شيء مشروع او شيء حلو المهم وعمه يعرف بالولد انه متسلف لابوه بعد سنين كذي قرر انه يتجوز عند من عند عمه يا سلام حلو راح العمه قال ابغى اتجوز من عندك هذه قصه واقعيه مره صاير قال ابغى اتجوز من عندك قال ما بيوزع هذا ليش عليه سلفه متسلف من البنك وكذي ودين عنده قرض يعني عليه قرض لكن هذا قرض يعني لابوه اللي مسوينه المهم هو كتب فيه الابيات قال وهو مثلا كيف قال قال سبحان ربي اللي خلقني لحالي واللي خلق رمل وشير ويبالي سلام. واللي تعنى ما حد عنه يسالي اي زي تغرد واضرب الامثالي مثالي اي زي تغرد واضرب الامثالي سلمى ثقلت وفكت علي حبالي ردهم وصلني وليتني ما بالي ردهم وصلني وليتني ما بالي من الدين مدين محدن خالي يا خالي يقول خاله مدين محدن خالي يا خالي اطلب الهي لشوفته تحلالي يرجع في شوره ولا بشد رحالي وبرسي في دار ما وطوها انذالي وبتخير في العذارة بنت شيخ رجالي وبنسى ديار أهلي متعب اللي حالي يا سلام يا سلام صح الله أرجعك صح من قولك يا أبو أبي ها أي زيت غرض يعني تميت ها تميت أي إيش أي زيت غرض واضرب الأمثال تميت غرض أي زيت أي زيت أبغى أي زيت هي أي زيت يعني تميت أنا أبوضح للفاهي ذا حسين حسين مبصوب حسين شوفنا أنا أقول إن أنا أقول لهجتي حلوة كلامك حلو انا مستمتع مو قلت اني مستمتع اصلا ماني مركز معك الله يطول عمرك والله خلها العمانية بالله الله يطول عمرك والدكتات الكلام يطلع في مو دكتات قبل والله السلام يا سلام كلام جميل الرجال اللي يطعم الهرجه